السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بموضوع ديال بروغرام اونتاريان دي كانديدا ليميغراسيون. قبل ما نبدا كنتمنى الناس اللي جداد يعني يشتركوا في القناه ويتبعوا معايا الموضوع جيسكا لا فان ديال لا فيديو. فيه معلومات مفيده وكثيره بالنسبه لهذا البروغرام. وبيان سور ما تنسوش التعليق ديالكم والاشتراك ديالكم في نقول لك الاشتراك يعني اعجاب بالقناه ولا بالفيديو. وبيان سور خليو لي كومونتير ديالكم. والناس اللي قدام ديما تنقول لهم نتوما على راسي شكرا لكم بزاف على الدعم والتتبع ديالكم، وان شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع. الوغ كما قلت لكم اليوم جيتكم موضوع بروغرام اونتاريان دي كانديدا على ليميغراسيون فولي دوفر دومبلوا، كيهضر على لي كومبيتونس اللي هما مطلوبين. هذا البروغرام هو ديجا يعني ستان بروغرام اللي كاين من شحال هادي، مي يعني من جويي 2020 زادوا فيه دوطخ تيب دومبلوا. كانوا في الاول كانوا غير 10، دابا ولاو زادوا 13 تيب دومبلوا جداد. الوغ ولاو 23 تيب دومبلوا. و ليكزيجونس اوسي حتى هما كانوا يعني بلوز اكزيجون ماتنون، نقصوا في لي زيكزيجونس ديالهم. الوغ كما قلت لكم هذا لو بروغرام هذا ما كيطلبش انك تدخل على عن طريق اونتري اكسبريس اللي هو صراحه كيطلب يعني لي كونديسيون كتار لي كريتير كتار. مي هاد لي تري امبلوا اللي زادوا فيه هما دي امبلوا دو نيفو سي او دي. alors ça veut dire تيطلبوا النيفو ديال ليتود niveau faible ou bien niveau moyen de compétence de CNP. alors بالنسبه لهذا لو بروغرام هذا il a pas besoin de diplôme universitaire mais uniquement les diplômes secondaires. يعني ما لي كونديسيون ديالهم ما محتاجينش هذوك لي ديبلوم اللي عاليين ولا فريمون لي ديبلوم اللي هما يقدروا يكونوا في متناول الناس اللي غيدفعوا ليها. هذا البروغرام يديستيني او بيرسون اللي كاينين في كندا وحتى في ليترونجي. بيان سور ملي كنكون حنا كنهضروا بزاف على الناس اللي في ليترونجي ابري 9 موا دو ترافاي كونزيكوتيف. هاد الناس هادو اللي جاو خدموا في هاد البروغرام هذا بعد 9 شهور ديال الخدمه عندهم الحق انهم يدفعوا الاقامه الدائمه. يعني لا بروسيدور ديال الاقامه الدائمه بيان سور انطلاقا من كندا، غير il faut que le statut soit toujours valide. بالنسبه لي كونديسيون او بيان شنو كيطلبوا في هذا البروغرام هذا، كاينين دي زيكزيجونس ولكن ماشي دي زيكزيجونس اللي هما صعاب ولا مثلا قاصحين على بزاف الناس. نو لا بلوبار ديال الناس يقدروا عليهم على هاد لي زيكزيجونس هادو. اول حاجه اللي كتعجز الناس بزاف هي لا ميز دو فون. الوغ كانوا في لونتري اكسبريس باش تدفع تمشي لاونتاريو خاصك تدفع على الاقل تبروفي بانك عندك كشخص واحد عندك $12,000 $12,900 وكيلك شوز كذا، يعني بريسك $13,000 خاصها تكون عندك كوم بروف دو فون. يعني تكون عندك في لا بنك وتكون عندك الورقه بانك راه فعلا الورق ديال البنكه بانهم راه عندك هذيك لا ميز دو فون. هاد لو بروغرام هذا ما كيطلب لكمش هاد لا بروف هادي، سي زيرو. سا فيدير ماشي مشكل قد ما كان عندك في لا بنك راك انت مقبول فيها. Deuxième, بالنسبة la langue, vous devez faire un test en anglais et en français et avoir au minimum un niveau 4. Par rapport إلا كنا قارناه بالentrée express, le score demandé normalement كيكون ça peut arriver jusqu'à 7. ولكن هاد المرة في هاد البروغرام هذا ils ont demandé juste minimum 4. بالنسبة للقراية ou bien les études, vous devez avoir un diplôme ou un titre d'études secondaires canadien ou l'équivalent
ملي بيان سور ملي كنكونوا تنديروا ليكيفالون ديال لي ديبلوم ديالنا خاصو يكون ليكيفالون ديال ليتيد سيكوندير ملي كنشوفوا على لي زوتر بيي بيان سور. باغ كونط لونطري اكسبريس الا عرفتو راه نورمالمون كيطلبوا باك بلس 3 باك بلس 5 سا ديبون دو لا بيريود كيفاش دفعنا كل مره ليكزيجونس سي بلوز إليفي كو هاد لو بروغرام هذا. سانسيرمون سي اون شانس والله العظيم الا بروغرام اللي هو كينفع الناس بزاف بزاف وكيساعدهم على انه يعني مسهل الامور بزاف الناس. pour les personnes qui ont fait leurs études dans un autre pays خاصكم ديروا l'équivalence ديال لي ديبلوم. اوكي انا بيان سور هاد البروغرام هذا انا غنحط لكم لو لين ديال لا باج في البوات دو ديسكريبسيون يعني نتوما تقدروا تدخلوا تشوفوا كاع لي زانفورماسيون كوم فو فويي هنايا كاع لي زانفورماسيون كاينين غير انايا كنحاول ما امكن انني نختصر لكم ونعطيكم لي زانفورماسيون en bref mais toutes les détails vous allez les trouver dans la boîte de description ou le lien اللي راح لكم فيه كلشي نتوما كتشوفوا راه هو هذا نيت لي حله في لاباج في ليكران راه فيه كل لي زانفورماسيون اللي تعطيكم غير انا درت اختصار درت واحد ريكاب باش ما نطولش عليكم حيت لي زانفورماسيون كثار. بالنسبه الناس اللي باغيين يعيشوا في لونتاريو après que vous ayez la résidence permanente vous هذا شنو نقول لكم كيفاش نقولها خاصكم يكون عندكم بحال مثلا دخلتي لأونتاريو وعندك لانطونسيون باش انك تدفع لا ريزيدونس بيرمانونت خاص يكون عندك ان ستاتيو جوريديك فاليد باش انك تدفع بحال مثلا اون فيش دو فيزيتور ولا ان بيرمي ديتود ou bien un permis de travail au moment que vous présentez votre demande. C'est-à-dire أن خاص يكون هذاك لو ستاتيو اللي عندك كي منحك ولا كيعطيك لو دروا باش انك تدفع لا دوموند لا ريزيدون بيرمانونت بلا ما تكون يعني جالس غير شرعي في البلاد. يعني الا انت عندك لاتونسيون باش انك تدفع الاقامه الدائمه قبل ما تسالاو لك الاوراق اللي عندك ديال الكونطرا دو طرافاي مثلا ولا شنو علاش انت جاي لكندا خاصك تدفع ديك الساعات لا ريزيدون بيرمانونت حيت الا تدفع الى تقاضات لك يعني خاصك تخرج وتعاود دير لا دوموند من جديد. بالنسبه لي سيرتيفيكا فاليد ou bien une autorisation هذه شي حاجه اللي هي با اوبليغاتوار بحال مثلا si votre offre d'emploi vise à une profession qui nécessite un permis ou une autorisation d'exercice en Ontario vous devez être titulaire d'un permis ou d'une autorisation valide. يعني خص يكون عندك شي حاجه اللي كتبروفي هذيك لو سيرتيفيكا ماشي اوبليغاتوار حيت دايرين لو كا ايشيون مي كوميم الا كانت عندك خاصها تكون فاليده. ليكسبيريونس بروفيسيونيل ou bien يعني شنو خدمتي في هذا الدومين هذا لو دومين خصك تكون اكوميليتي فيه او موان 9 موا راه تشوفوا هنايا في لو بروسيسوس طوندي باردون جيست ريغاردي يعني الواحد اللي خصو يكون عنده هذا 900 9 شهور ديال الخدمه طون بلان مع نفس لومبلويور ماشي في جوج امبلويورات ولا اكثر وتكون في نفس هذا يعني تخدم طون بلان ماشي طون بارسيال وتكون مخلص يعني ديكلاري ما تكونش بينيفولا او بيان ستاج ولا هذا تكون فريمون اون اوفر اللي هي اوفر خدمه خدام ماشي فهمتي بغيت نقول زعما خدام ماشي ستاج ماشي بينيفولا ماشي شي حاجه اللي غراتوي واخا تخدم حيت بحال مثلا هنايا كنديروا مثلا بينيفولا واحد عام ولا عامين في نفس الدومين هذا ما تعنيش هذيك هي الاكسبيريونس اللي حنا طالبين حنا تنطلبوا ولا هما بيان سور لو بروغرام كيطلب 9 موا ديكسبيريونس و تكون ريمونيري. الوغ هنا بغيت نوريكم لي زوفر اللي كنهضروا عليهم صغابالون
j'essaye de faire plus rapidement possible. ما عمري درت بحال هاد الخدمه هادي. يعني لا رابيديتي ولا كيما نسميوها parfois on est très pressé. غير انا اون فوا كنلقى ان انفورماسيون ولا كنكون اما ما شفتهاش ولا مازال ما شفتهاش ولا ما كنتش شايفاها كاع، تنبغي نوصل لكم لافورماسيون لو بلو رابيدمون بوسيبل. ما نبغيش نعطل عليكم شي حاجه اللي هي صراحه تري انتريسون، سورتو بحال هذه راه بزاف الناس سالور فونكسيون. دوني مو جوست كيلكو سكوند. ici. Oh là là là. parfois تنضيع وسط لي باج، وسط لي زانفورماسيون اللي تيكونوا عندنا. ماي جاد. général. اون اتوندون نلقى لكم هاد لانفورماسيون اللي كنقلب عليها. بيان سور من بين الحوايج اللي خاصكم تعرفوهم هي خاصكم تكونوا عندكم فكره انكم تعيشوا في اونتاريو، في لو غران اونتاريو، يعني ماشي بالضروره تكون في لا فيل اللي بغيتو. لي ريجيون بحال مثلا نقدر نعطيكم المدن بحال يورك، بيل، دورهام، هالتون، تورونتو. لي ريجيون دو تورونتو ماشي تورونتو لو سونتر، وانما لي ريجيون دو تورونتو هادو هما من لي كونديسيون اللي كيطلبوا انك تكون عندك وتخدم في تورونتو، ماشي في يعني في لا ريجيون في لا فيل دو تورونتو، سي لي ريجيون دو تورونتو. Alors, parfois, تتوقف لك لي شوز، فهمتش انا، je comprends pas. Alors, هنايا نقدر نلقاها هنايا من دو كوتي. alors من بين لي زوفر دومبلوا اللي او بيان لي تيب دومبلوا اللي كاينين بيرسونيل d'installation d'entretien construction conducteur plutôt ماشي construction conducteur de camion de transport هذا les aides de soutien des métiers et manœuvres, les ouvriers agricoles, les ouvriers en pépinière et dans les serres, manœuvre à la récolte. شنو اخر هنايا كاينين les préparateurs de volailles et personnel assimilé. شنو اخر كاينين les opérateurs de machines, les machines de traitement des métaux, des minéraux, des opérateurs de machines forgées et à travailler les métaux, les opérateurs de machines d'usinage, les opérateurs de machines d'autres produits métalliques. كاين شنو اخر هنا كاين les monteurs et les contrôleurs du matériel mécanique, la peinture, les opérateurs de procédés et dans le finissage du métal secteur industriel.
كاين لي كونترولور دو برودوي ديفير، يعني كاع هادو يعني كاين ان اوتر لو ريست دو لا ليست. جو في vous laisser la liste dans la boîte de description pour que vous ayez toute l'information. alors هذا هو بالنسبه للموضوع ديال اليوم، ان شاء الله يكون مفيد لكم وتستافدوا منه. وبيان سور لوبجيكتيف هو يوصلوا ل 2500 نوفو ريزيدون بيرمانون من هنا ل 2022. واخا هاد لو كوفيد 19 صراحه كيعطل بزاف د الحوايج، مي كوميم سي quelque chose très intéressant اللي هي مهمه بزاف للناس. وصراحه اللي باغي يجي وعنده دي اكسبيريونس moins ou bien les exigences ديال اللي عنده هو moins demandé par rapport au entrée express. هاد لو بروغرام هذا صراحه كيسهل بزاف الحوايج. كوم فو فوايي ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. وهذا لو بروغرام هذا راه بدا من لو 2 فيفري لو 2 جانفي 2021. وصراحه كنتمنى التوفيق لكل واحد باغي يدفع وباغي يوصل. الوغ سيادنا نقول لكم شكرا لكم على التتبع. كنتمنى نكون فتكم وخفيفه على قلبكم. ان شاء الله لا بروشين فوا.